السلام عليكم اخوت. نكملوا الكوريكسيون. بقينا هنايا في لاباج 57. دونك دابا ندوزو la question E, la tâche 3-4. Quelque la machine choisie et à commande numérique deux axes. On va se limiter ici à l'étude du programme partiel du profil en finition des surfaces D2, F1, D3 et D1. شوف les documents ressources 17 ou 18. Pour cela, placer sur le schéma ci-dessous les origines mesures, l'OM, l'OP, l'OP كبيرة, bref, DEC ou les jauges GX et OT pour les deux outils. دونك اول حاجه نبداو نحطو هادو خص ضروري باش يعني هما لي ريفيرونس اللي غادي نتبازاو عليهم. كما كتلاحظوا عندنا هنايا او بي بي، هذا سي لوريجين بورتوتي. لوريجين ميزور هو هذا اللي تيكون في الاكستريم، هو ابعد نقطه كاينه هنايا على ابعد نقطه على لا بيس. دونك لوريجين ميزور هو هذا. لوريجين بي صغيره دونك هي لوريجين بيس. نورمالمون كتكون basé sur la mise en position. الى عقلتو هنا كنا درنا لا بي بلان. دونك تما كاين لوريجين بيس. ندوزو دابا لوريجين البي كبيره هي لوريجين بروغرام. نورمالمون هي اللي تكون اقرب بوين البوين واحد. دونك نورمالمون شنو كايماجيني بان لو تي غادي يجي للبوين 1 بعيد على لوريجين بروغرام، وهنا غادي يجي للبوين 2. دونك هنايا لوريجين بروغرام ويكمل. دونك كنختارو دو تيل سورت ان لي بوين ديالي يكونوا يعني قرابين لهذا البوين هذا. دونك دابا وصلت لهنايا. هاد لي بريف ولي كنت نسيت عليهم مثلا في الوطني ولا كيفاش غادي ندير نجاوب على هذا السؤال، ساشون كو نسيت لي ديفينيسيون ديال هاد لي بريف ولي ديك. غادي نجي نشوف غير باللوجيك. نشوف عندي هنايا لي جوج جي اكس جي زد و او تي بور لي دو زوتي. غادي نجيو نبدا نإليميني بعدا هادو هما باينين ديال لي زوتي باينين. دونك بالنسبه للوتي الاول عندنا لوريجين اوتي ديالو ها هو او تي 1، وعندنا جوج لي سويفون اكس هو المسافه اللي كاينه ما بين البوين هنايا ولوريجين اوتي. دونك هذاك هو جوج اكس 1. عاوتاني هذا لو جوج 1 زد. عاوتاني نفس الشيء بالنسبه لهادي لوريجين اوتي ديال الثاني هو هذا. دونك الجوج بالنسبه سولون لاكس اكس هو هذا، جوج سولون لاكس زد هو هذا. فوالا دونك غادي نكون ساليت من هذا. غادي يبقاو لي دابا غير لي بريف ولي ديك. دونك كما كتلاحظوا عندنا جوج ديال لي بريف وعندنا ديك واحد. عندنا لو ديك كاين غير ديك واحد. دونك شنو بقى لي؟ بقات لي هذه هي وبقات لي هذه هي. دونك وهذه هي الثالثه. الا لاحظتوا كاينين جوج تينطلقوا من لوريجين ميزور. دونك والاخر بوحديتو منطلق من لوريجين بورت بياس. دونك جوج اللي كينطلقوا من لوريجين ميزور بزاف عليهم يكونوا البريف. دونك دابا غير نشوفوا لي سيلون اكس غادي نحطو سيلون اكس، ولي سيلون زد نحطو سيلون زد. دونك هذا اللي جاي من لوريجين ميزور وغادي حتى لاكس سي البريف اكس، وهذا اللي غادي من لوريجين ميزور وغادي لوريجين بورت بياس سي البريف زد. صافي دابا بقى ليا غير الديك، وكما كتلاحظوا ها هو كاين سيلون زد. دونك داك التخمين اللي درت راه صحيح. دابا الا بغيتو تخدموا يعني كوريكت وكنتو عاقلين على لي ديفينيسيون، هي لو كاب بارفي. البريف هو اللي كاين ما بين لوريجين ميزور و لوريجين بورت بياس. دونك كيبقى لك غير على حساب واش لاكس اكس ولا زد. لو ديك كيكون ما بين لوريجين بورت بياس و لوريجين بروغرام. خلاص لي جوج هما باينين. دونك لي ديفينيسيون خلاص راه عندكم في الكور. دونك ندوزو لا كاستيون اللي من بعد. قال لك compléter en mode absolu G80 en utilisant le document ressource 17-18 le tableau ci-contre par les coordonnées des points profil en finition des cycles chariotage et dressage. Donc باش نصايبوا هاد لي D1 D2 و D3 و F1. دونك طلبوا منا اننا نعمروا هاد لي بوين هادو. كيفاش غادي نديرو نعمروهم؟ خصنا نحطوا الورقه اللي فيها هاد يعني هاد لي بوين قدامنا ونحطو en même temps le dessin de définition.
شنو مازال غادي يحتاجو شي دوني وحده اخرى. دونك نحطو كاع لي دوني اللي نحتاجو ونكملو. اول حاجه خصنا لوريجين بي اس، لوريجين بروغرام يكون معروف. دونك هو هذا لوريجين بروغرام، هو منين غادي نطلقو كاع لي بوين. دونك هذا هو لاكس زد، هو هاد لاكس اكس هو لي ديامتر. دونك اول حاجه خصنا البوين الاول. دونك اكس 52. دونك البوين الاول هاد لا ديستانس هادي ها هي عندنا هنايا، هي الديامتر دي 2 و دي 4. دونك هي 52، ها هي غنحطوها هنايا، وعطينا زد كيساوي 5. دابا باش ندوزو للبوين الثاني راه كاين ديبلاسمون سويفون لاكس زد. الا ديبلاسيونا سويفون لاكس زد ولا ديبلاسمون اوريزونتال كيبقى لنا لو اكس كونستانت. دونك الاكس ما غاديش يتغير، غيبقى 52. الزد هو اللي غادي يتغير. الزد كان 5 ورجعنا لهنايا ولينا كونفوندي مع لوريجين بروغرام. دونك الزد غيولي 0. عاوتاني ديبلاسمون دابا غادي نديبلاصاو فيرتيكالمون، يعني ان الزد اللي غيتبدل والاكس غيبقى الزد غادي يبقى كونستانت والاكس هو اللي غادي يتبدل، حيت ها هو سيلون هاد لاكس هذا ما تتبدلش. دونك الزد يبقى 0 والاكس ها هو ولا كان 52 ولا 71.975. نكملو بالنسبه للبوين 4. دونك ها هي عطينا الزد موان 15 تبدل من هنايا لهنايا، وبويسكو قلنا اوريزونتال الاكس كيبقى كونستانت. دونك غادي نحطو الاكس هو هذاك 71.975. دابا عاوتاني عندنا ديبلاسمون فيرتيكال، الزد غادي يبقى هو والاكس غادي يتبدل. دونك نكملو. دونك قالك ديغاجمون لونغاجمون ديال لي زوتي كيكون ب 2 ملم. دونك هاد البوين 5 بشحال بعيده على الاخر؟ بعيده ب 2 ملم على هاد البوين 4. ولكن بويسكو كنهضروا على الديامتر دونك غادي يكون الاكس ديال البوين 4 بلس 2 ملم من هنا و 2 ملم من هنا. دونك غيكون 71 زيد عليه 4. دونك هي 75.955. فوالا. دابا حنا سالينا هاد السيكل من 1 حتى ل5. دابا غادي نجيو نشوفو السيكل ديال 6 7 8 9. هادي دابا لوبيراسيون اللي الفوق ودي لوبيراسيون ديال لا ليزاج. البوين 6 ها هما عاطينا الاكس ديالو هو تقريبا 30. الزد ديالو قلنا لونغاجمون خصو يكون ب 2 ملم. دونك خاصنا نحسبوا هاد لا ديستانس هادي ونزيدوا لها 2 ملم. باش نحسبوا هاد لا ديستانس عندنا هنايا كاينه 20 هي لا ديستانس من هنا لهنا، وعندنا 10 هي هاد لا ديستانس هادي. دونك 20 موان 10 غادي تعطينا هاد لا ديستانس هادي كتساوي 10. دونك ولونغاجمون قالك 12 ولونغاجمون 2. دونك 2 زائد 10 هي 12. فوالا. دونك الزد عندنا هنايا كيساوي 12، الاكس عطاوها لنا. دابا غادي نمشيو غادي نديبلاصيو سويفون لاكس زد، يعني دابا بقينا غاديين هكذا ديامتر كونستانت. دونك الاكس ما غاديش يتبدل، غادي يبقى 30.0135. الزد اللي غادي يتبدل. دونك شحال غادي يتبدل؟ قلنا هنايا كاين لوريجين، هنايا قلنا كاين 10، هنا كاين 40 في التوتال. دونك 40 ناقص 10 دونك خلات لنا 30 هنايا، ومع الديغاجمون كاينه 2 ملم. دونك 30 زائد 2 ملم تعطينا ناقص 32، بويسكو دابا حنا ولينا في لابارتي نيجاتيف بارابور لوريجين بروغرام. دونك دابا غادي ندوزو ل 8. هبطنا يعني سيلون هذا الاخر ما تبدلش، الزد بقى هو هذاك ناقص 32. الاكس عطيناها لنا كتساوي 26.0135. ورجعنا للبوين 9 ديامتر كونستانت. دونك الاكس غادي يبقى كونستانت، وكما كتشوفوا حنا رجعنا قبل البوين 6. دونك غادي يكون بحال البوين 6 12. فوالا. دونك هكذا غنكونوا عمرنا هذا الجدول هذا. ندوزو دابا لا كيسيون فينال، هذه هي اخر كيسيون باش نكملو البروغرام ديال لا ماشين ا كوموند نيميريك. قالك كومبليتي لو بروغرام سي دوسو دي دو سيكل ديزوناج البروفيل اي فينيسيون. بروفيل فينيسيون. دونك ديريكت تنديرو الفينيسيون. خصنا بعدا نفهمو دونك اول حاجه غادي نحطو لي دوني اللي نحتاجو. خصنا غادي نحتاجو هاد الطابلو. دونك هاد الطابلو اللي يلاه عمرنا غنحتاجوه باش نحطو لي كوردوني. نحتاجو لي فيتاس دو كوب.
ولي كونديسيون دو كوب ها هما عندنا هنايا، خديتهم من دوكيمون ريسورس. ونحتاجو هاد لي بوين هادو باش نعرفو راسنا فين راحنا غاديين. دونك اول حاجه هاد السطر الاول والثاني تنديروه زعما يعني كوم انيسياليزاسيون. دونك هادو تيكونوا بار ديفو، هاد جوج سطور الان 10 والان 20 في اي بروغرام كتلقاهم هما سون دي ليني دينيسياليزاسيون باش يعني لوتي كيرجع لوريجين ميزور. دونك شنو هي جي 00 هي ديبلاسمون ا فيتاس ماكسيمال ا غروند فيتاس، دونك كتمشي لا فيتاس لا بلو فيت بوسيبل. جي 52 هي بروغراماسيون ابسولي وكترجع لوريجين ميزور. دونك لوريجين ميزور كيرجع هو 00. نورمالمون الا درتي اكس 00 راه كيمشي لك لوريجين بروغرام، ولكن منين كدير جي 52 اكس 00 زد 00 معناتها ان لوتي خصو يرجع لوريجين ميزور. ديك الساعات ما كيبقاش هاد لوريجين بروغرام هو 00. ديك منين كدير جي 52 00 اكس 00 زد 00 كيرجع هو لوريجين ميزور. داكور، دونك حنا ديجاجينا لوتي رجعناه لوريجين ميزور. دابا كنشوفوا هنايا التي والدي. هاد التي معناتها تول، دونك بحال الا غادي نركبوا دابا لوتي الاول، حيتاش دابا بحال الا كان عندنا واحد لوتي مثلا نامبورط كي لوتي كنجيبوه نرجعوه لوريجين ميزور وكنقولوا لا ماشين بان تبدل داك لوتي القديم دير لوتي جديد ديالنا اللي غنخدموا به. لوتي جديد مسميينو واحد، دونك غادي نديرو تول رقم واحد. دي سي لو كوريكتور، دونك هذا دونك الكوريكتور رقم واحد خاص يعني نفس النمره اللي غتكون هنا هي لهنايا. ام 06 هي شونجمون ديال لوتي. دونك هاد ام 06 الا مشيتو تشوفوا في داك الطابلو هي شونجمون د لوتي. دابا ندوزو لا لين 40. قالك جي 97. شنو هي جي 97؟ هي لا فيتاس دو روتاسيون د بروش اون تور بار مينوت. دونك باش ندخلو لا فيتاس دو روتاسيون هاد ان هادي باش ندخلوها خاصنا نديرو جي 97 عاد باش نقدروا ندخلو هاد الان هادي باش كيعرفها هو. دابا عنده اس اللي معناتها سبيد بلونغلي، دونك هي لا فيتاس. دونك باش كيفرق ما بين هادي وهادي وهادي هي فاش كدير ليها جي 97. ها هي دابا هنايا جي 96 عاوتاني شنو كنقصدو بها؟ لا فيتاس دو كوب اون متر بار مينوت. دونك كما شفتو هنايا كاينه اس اس، ولكن باش كيفرق ما بين هادي راها ان وهادي راها في سي بهاد الجي اللي كنديرو قبل. دونك بالنسبه للوتي ان عندنا لا فيتاس دو كوب كتساوي 300. دونك غادي ندوزو دابا نورمالمون للبوين الاول. دونك عندنا هما لي كوردوني ديالو 52 5 هي حطيناها. دابا خصنا دابا درنا الروتاسيون ديال لابروش، درنا يعني حددنا الان حددنا الفاسي ولكن ما حددناش لو سونس. دونك خصنا روتاسيون دو بروش سونس تريغونومتريك، خصنا نحددو لو سونس. و لا غام دو فيتاس هذه خاصه بلا ماشين، دونك ضروري كتحددها حيت هاد الاس 300 راها هي واحد بحال واحد اللوفي كتمانيبيليه. دونك كتختار واحد لا غام دو فيتاس ديال البروش وكتخدم خلاص ب لاروزاج بيان سور حيت راك كدير ليزيناج ما خصكش ديرو اسك. دونك ام 04 ام 42 ام 02. دابا غادي نبداو في ليزيناج. دونك ندوزو للبوين 2. دونك خصنا نديبلاصاو بلا فيتاس ديال ليزيناج. لا فيتاس زي 00 هي لا فيتاس ماكس و لا فيتاس جي 01 هي لا فيتاس ديال ليزيناج. دونك جي 95 شنو هي لا فيتاس دافونس اون مليمتر بار تور. دونك بحال غادي ندخلو دابا اف 1. دونك ها حنا درنا جي 95. دونك قلنا لا فيتاس كنديرو لها اس والاف كتبقى هي دونك كتبقى اف وكنحطو لا فالور اللي حداها 0.2. دابا بويسكو اكس ما تبدلش ما غاديش نديروه، غادي نديرو غير زد. ولكن قبل ما نديرو خصنا نحددو ليه نقول ليه فين كاين لوتي بارابور لا بياس. دونك هي هادي. دونك كنقول ليه جي 42 اللي كدير لنا كوريكسيون دو رايون دو لوتي ادروات، يعني كنعرفو بان لوتي راه كاين ادروات ديال لا بياس. دونك فاش تنجيو ايزينيو لوتي هنايا في هاد لوكا تيكون ادروات دو لا بياس. دونك جي 42 و زد 0 هو اللي تبدل، اكس ما تبدلش. دونك ما سي با لا بين باش نكتبوه. دونك دابا غادي ندوزو نبقاو نحطو لي بوين. دابا هنايا زد ما تبدلش، دونك غادي نحطو غير اكس. ها هو حطينا الكوردوني ديالو. دابا
عاوتاني الاكس ما تبدلش غادي نحطو غير زد، عاوتاني هنايا زد ما تبدلش غادي نحطو غير اكس. فوالا دونك دابا سالينا دابا مع البروفيل الاول. غادي دابا خصنا عاوتاني نديرو هاد القضيه اللي درنا هنايا، هاد الان 20 والان 30. دونك ها هي جي 52. دونك غادي نزيدو جي 00 و اكس 00 زد 00 باش يرجع لنا لوتي الاخر باش نبدلوه. دونك جي 40 خصنا نحيدو لا كوريكسيون ديال لوتي، حيتاش دابا راه هذيك دي باش نإليمينيو هاد الدي هادي خصنا نديرو هاد جي 40 باش يعرف بان راه غادي نركبو اوتي جديد اللي خصو كوريكتور جديد، باش ما يبقاش واخد اون كونسيديراسيون هاد دي 01 كنديرو هاد جي 40. دونك دابا ركبنا لوتي نيميرو 2 هو تي 02 افيك لو كوريكتور 02. بيان سور غادي نديرو ام 06 اللي هي شونجمون دو لوتي. دابا غادي نديرو شي حاجه بحال هكذا، يعني نفس الانيسياليزاسيون اللي درنا هنايا غادي نديروها هنايا. دونك عندنا جي 96. جي 96 هي ديال لا فيتاس دو كوب. دونك كانت عندنا 300 هنايا، هنا عندنا 450 ها هي حطيناها. الاكس والزد فهاد الاخر هي ديال البوان 6. دونك هي 30.0135 والزد هو 12. دابا لي ام غادي نجيو نقلوهم هنايا، غنحطو الام 04 نفس الشيء نفس الرومارك بالنسبه لهنايا غادي نحطوهم حتى هما هنايا تيل كيل سون. غير هنايا خصنا نزيدو جي 00 حيتاش راك جاي يعني لوريجين ميزور حتى لهنايا خاصك ما تبقاش تضيع على وقت تجيب واحد لا فيتاس صغيره، خاصك تجيب واحد لا فيتاس رابيد. لا ميم شوز هنايا خصنا نديرو جي 00 ندوزو من بعد لا ليني 130. دونك دابا غادي نقول ليه بان راه خاصك تمشي بلا فيتاس عاديه، ونقول ليه عاوتاني جي 95 ندخلو الاف ديالنا. دونك هادشي غادي ندوزو. دونك جي 01 جي 95 نورمالمون. دونك غير هنايا دابا كاين الكوريكسيون دو رايون دو لوتي ا غوش دو بروفيل. دونك دابا حنا ولينا منين غادي تجي تيزيني من الداخل لوتي ديالك كيولي ا غوش ديال لا بياس. كيفاش؟ ها هي غادي نشوفو. ها انت الا استعملنا هذا دابا، هذا هو اللي قلنا لوتي الاول. دونك هذا هو اللي كيدير لنا 1 2 3 4 5. في هذه الحاله كيكون لوتي ادروات دو لا بياس، ولكن هنايا في هذه الحاله ملي كنخدمو بلوتي نيميرو 2 تنجيو لهنايا تيولي لوتي ا غوش دو لا بياس. هذاك الشيء علاش درنا هنايا جي 42 في الحاله الاولى، وفي الحاله الثانيه درنا جي 41. دونك دابا غادي نحطو لي بوين. حطينا لي بوين ديال بوين 6 في القبل، دابا غادي نحطو لي كوردوني ديال بوين 7. الاكس ما تبدلش، زد هو اللي تبدل. دونك زد موان 32. وغادي نبداو دابا نحطو لي بياس. نحطو بوين 8 زد ما تبدلش، الاكس هو اللي تبدل. دونك عاوتاني هنايا الاكس بقى كونستون، زد هو اللي تبدل. دونك زد 12. دابا جي 77 شنو هي جي 77؟ هي لابيل انكونديسيونيل دو بلوك نوميتريك. دونك بحال الا كتعيط لشي لين مثلا كتعيط ل 100 130، دونك غادي يجي ويرجع يدير لك هاد لا لين ويدير هادي ويدير هادي ويدير هادي. دونك دابا حنايا علاش كنديرو هادي؟ باش كنديرو واحد الانيسياليزاسيون باش الا جا السيد يخدم مره اخرى يلقى بان لا ماشين انيسياليزي. دونك شنو قلنا هاد الان 10 والان 20 هو اللي كيدير الانيسياليزاسيون ديال يعني لا ماشين باش يرجع اللوتي الاخر، وعاد ديك الساعه انت كتركب لوتي ديالك. دونك غادي نقولوا جي 77 ان 10 ان 20. هكا غنكونوا درنا لينيسياليزاسيون. اون فوا سالينا لينيسياليزاسيون غادي نقولوا فان بروغرام. فوالا هذا هو البروغرام ديالنا. جيسبر ما نكونش نسيت شي حاجه. الا بانت لكم شي رومارك ولا شي حاجه ديروها في كومونتير. اي ميرسي دو فوتر اتونسيون والله يوفق. بون كوراج. اخيرا سالينا هذا